مرحبا بكم. أنا الدكتور فؤاد بوزاويش، نائب رئيس المجلس الوطني لعمادة الأطباء. باش نحاول في البريزنتاسيون هذه باش نقدم لكم مشروع العمادة فيما يخص التطوير المهني المستمر بالشراكة مع ال WMA اللي هي World Medical Association، الجمعية الطبية العالمية اللي تلم العمادات الوطنية للأطباء في العالم، وال WCEA اللي هي الائتلاف العالمي للتكوين المستمر، والكسام اللي هي لجنة محدثة في وسط العمادة الأطباء. المهمة متاعها لاكريتاسيون دي DPC، يعني الاعتماد في التكوين الطبي المستمر، والإسناد شهائد للأطباء لا سيرتيفيكاسيون دي ميدسان. دونك الحكاية بدات عم ناول باتفاقية صارت ما بين WMA وال WCEA، تاع اتفاق تاع شراكة ما بيناتهم فيما يخص la mise à la disposition des médecins des pays émergents et des pays en voie de développement, des formations continues en ligne gratuitement, alors que ces formations sont payantes بالنسبة للبلدان نتاعهم. يعني طبيب في أمريكا وفي إنجلترا يخلص بالفورماسيون كونتينيو نتاعو، sont des formations accréditées، والمشروع هو عن طريق العمادات الوطنية نتاع البلدان هذه يكون طبيب ينجم il peut accéder à ces formations de façon gratuite. Donc WCIA va mettre à la disposition du Conseil de l'ordre une plateforme يدخل لها طبيب عن طريق le site نتاع الكونساي de l'ordre. Donc يدخل البورتاي bien sûr عن طريق اللوجين مود باس نتاعو. دونك هما دونك كيما فهمنا فما 3 انترفونون. bien sûr الطبيب اللي باش يعمل التكوين الطبي المستمر نتاعو، ثم الكونساي de l'ordre qui va mettre à la disposition des médecins cette plateforme، وثم كيما باش نشوفوا من بعد quelque chose de très intéressant، حاجة تهم les prestataires de DPC، يعني اللي ceux qui vont fabriquer en guillemets les activités de DPC. Bon, نبداو بالطبيب. الطبيب كي يدخل البورتاي مش يلقى بيان سور تقديم تاع البورتاي كيفاش يستعملوا الى اخره. هو اول ما يدخل مش يقترح على البورتاي، مش يقترح عليه دي اكتيفيتي دي بي سي على حسب الاختصاص نتاعو. مثلا نحط مثلا طب عام، طلع لي برشا دي اكتيفيتي. باغ اكزومبل هنا ثم 434 حصة على 1091 موجودين. لكن إذا كان كطبيب أكيد عندي الحاجيات نتاعي باش نلوج شنو نحتاج، شنو النقائص نتاعي، وقتها نستعمل الخاصية نتاع لا ريشيرش سيرش كورسز. نفترض طبيب عينين حبيت نلوج حاجة على لو كيراتوكون يطلع لي دونك الكيراتوكون فما اون اكتيفيتي دوم ساعتين مجعولة للأطباء العينين، وكي نكليكي على مور انفو يعطيني سي اللي اكريديتي ولا اتسيتيرا. مي اون جينيرال توت لي اكتيفيتي اللي هنا سون اكريديتي. نفس الشيء مثلا حبيت نلوج على حاجة أخرى نتاع لي سوان بالياتيف، سوان فان دو في باغ اكزومبل. هنا يعطينا اون اكتيفيتي مجعولة برشا اختصاصات، الHIV، les soins palliatifs, l'anesthésie-réa, la médecine interne, l'oncologie, la médecine de première ligne, etc. Donc الواحد كي يلقى الحاجة اللي حاجته بها الكليك على تيك كورس ويتبع الكور بتاعو. en général مش تلقى un pré-test، la formation، un post-test، وبعد إذا كان جاوبت مليح على البوست-test يعطيك un certificat تاع du nombre de crédits اللي خديتهم في الأكتيفيتي هذيا. الحاجة الباهية عن كونه كل طبيب عنده
education tracker. education tracker شنو هذا؟ تخش عليه ملف باش يجمع فيه الشهائد اللي خداهم في كل حصة نتاع تكوين عملها. Ce sont les certificats de crédit اللي خداهم من les formations accréditées. Que ce soit من les activités هذو que ce soit des activités أخرين عملهم خارج البلاتفورم. خاطر ce qui est intéressant في البلاتفورم هذيا كونه الإنسان ماهوش مربوط باللي كور دو فورماسيون كونتينيو اللي تقترحوا عليهم سيت بلاتفورم. ينجم يختار باش يعمل فورماسيون برا توتالمون من البلاتفورم هذيا، حتى برا حتى من الانترنت، مش يعمل اتولي دو فورماسيون في وسط السبيسياليتي نتاعو وخذا وسيت اتولي اللي تي اكريديتي بار لا كاسين هذه تنرجعوا لها مره اخرى. وياخذ السيرتيفيكا داكريديتاسيون هذيك ينجم يسكانيه ويحطه على الاديوكيشن تراكر نتاعو هذا باش هذه سي اون سورت دو بورتفوليو pour chaque médecin qui accède للفورماسيون هذه. وكيف كل مرة كي يسجل الاكتيفيتي نتاعو فما كيلكو كيستيون يجاوب عليهم على حسب لو سيستيم داكريداسيون الموجود في بلادو. دونك احنا في تونس ان شاء الله باش ندخلوا في سيستيم داكريداسيون دو لا فورماسيون كونتينيو. دونك كما كنت نقول لكم ينجم انسان طبيب حب يعمل اون فورماسيون برا من الوحده هذيا، عليه كان يحط الاسم تاعها شنيا، وقتاش تعملت، قداش دامت، اسكو سي اون فورماسيون بايونت او با، اسكو اللي اكريديتي او با، ويحطها تو سامبلومون على الاديوكيشن تراكر نتاعو هذا. Les packs proposés, enfin deux packs qui sont proposés بالنسبة للكونسيل de l'ordre نتاعنا. فما un pack global. الباك جلوبال هذا فيه أكثر من 1100 تقريبا فورماسيون. هذولي هما لي بريستاتير. La plupart sont des prestataires américains ou de niveau international والكل accrédité. شكون يعطيونا accréditation؟ اللي يخدموا برا في الخليج ولا في البلدان الانجلو ساكسون يفهموا كي يقول لهم كونه الAMM مثلا نتاع امريكا ولا ACCME ولا ACCME في فرنسا ولا NHS في انجلترا اتسيتيرا. فما الباك الثاني نتاع NHS نتاع انجلترا زاد كيف هذول لي بريستاتير نتاع. دونك باش نلخص الطبيب qui يدخل البلاتفورم هذيا عنده accès à des milliers d'heures de formation l'accès les formations هذوليا sont adaptées à ses besoins خاطر فما la fonction de recherche يلوج شنو الحاجة اللي نقصته ويمشي يعمل فورماسيون فيها. en plus automatiquement كل فورماسيون يعملها كي accompli تتحط في الإديوكيشن تراكر نتاعو اللي هو البورتفوليو نتاعو، وينجم يزيد في البورتاي نتاعو هو دي ليان à d'autres formations extérieures حتى que soit payante ou non payante. وينجم يزيد زاد des activités présentielles اللي حضر des ateliers ولا غيرهم وخذا فيهم شيء اللي سكان ويحطهم في الإديوكيشن تراكر نتاعو. فما حاجة أخرى très intéressante mais qui concerne les prestataires de formation continue. Il est très intéressant pour les facultés de médecine, les sociétés savantes، حتى إنسان يحس بروحه قادر باش يعطي يحب يعلم الأطباء. دونك البلاتفورم هذيا فيها ان اوتي اسمه author tools. الاوثر تولز هذايا يمكن اي واحد باش يصنع حصه تاع تكوين طبي مستمر. ينجم حتى من غير ما يعملها السلايد ينجم يبعثها وورد PDF باوربوينت كيما يحبوها. مي لي بلوز انتريسون باش يعمل حاجه بالسيستم هذايا. author tools يمكن لو بريستاتير باش يعمل البريزنطاسيون بالصوت والصوره والكلام avec la possibilité باش يتعمل un pré-test, un post-test
ان اكزامان في اخر الفورماسيون هذيا. بيان انتوندو الحاجه نتاع التكوين اللي مش يعملها البريستاتير ماهيش باش تعمل اوتوماتيكمون تتحط على البلاتفورم، باش تتعدى قبل ما تتحط على البلاتفورم على لا كوميسيون d'accréditation du DPC في الكونساي دو l'ordre. دونك سي ان اليمون نعتبره اني اسونسيال خاطر باش يحل باب كبير pour la mise en place de formations en ligne accréditées تونسية adaptées للcontexte تونسي. Ce qui est intéressant بالنسبة للفلوس خاطر بون سي فري الأطباء مش يكون لاكسي gratuit. بالنسبة للأوثر تولز مش يكون لاكسي gratuit، يعني شكون مش يخلص على هذول الكل؟ سي الكونساي دو لوردر. عطاونا دي زوفر، بون مانيش باش نحكي على قداش مش تتكلف الحكاية، اما إلي تري امبورطون باش اذا كان لوردر باش يحط فلوس في حاجة يحط فلوس في حاجة اللي كي انتريسونت ويستعملوها خاصة الأطباء ويستعملوها لي بريستاتير دو دي بي سي. الحاجة الثانية il y a une indépendance totale des firmes pharmaceutiques. هذا أكيد على خاطر toutes les formations sont accréditées. Bon, il n'y a pas d'indépendance totale في الدنيا، mais il y a un maximum d'indépendance. ولي كور الموجودين ce sont les mêmes cours هما بيديهم اللي يستعملوا فيهم نو كونفرير في أمريكا ولا في إنجلترا ولا في العالم المتقدم الكل. وكل ما فما دي كور جدد باش يتزادوا على البلاتفورم، ولي كور سيرون ديسپونيبل دو فاسون ريغوليير والميز ا جور نتاعهم دو فاسون ريغوليير. دونك بالنسبة دونك لي زوبورتونيتي بالنسبة للطبيب التونسي، l'accès à une formation de qualité sans aucune limite géographique, ce sont des formations accréditées, une formation على حسب الريتم نتاعو على حسب les besoins نتاعو avec des sources très variées où il peut personnaliser de façon illimitée la formation continue نتاعو. Il peut certainement gérer la formation نتاعو avec l'education tracker، وخاصة باش يحضر روحه للبروجي نتاع دو l'ordre des médecins فيما يخص la certification du médecin. هذا كيف نجيو نحكيو عليه مرة أخرى إن شاء الله. Pour les sociétés savantes, les collèges, les facultés de médecine, les autres prestataires de formation continue, ce sera un outil très important pour le processus de certification. Processus de certification qui sera basé sur la création de boards de spécialités. وحاجة أخرى qui est importante، فماش خير من لي سبيسياليست في كل واحد في الدومين تاعو باش يعرف شنو هما لي بوزوان دي ميدسان كو سوا في لي كوليج ولا لي سوسيتي سافونت. حاجة أخرى ما جبدناش عليها هو كونه ثم بوسيبيليتي باش لي فورماسيون اللي يصنعوهم هذم لي بريستاتير on les propose aux confrères في العالم الكل. دونك هو دي بريفيرونس نعملهم بالانجليزيه، لكن كي نعملهم بالفرنساويه ça va être proposé à un public francophone. بالنسبه للordre des médecins، ce sera une façon de financer le DPC de façon indépendante. حاجه اخرى اللي تمكن منها البلاتفورم هذيا، سي فري الطبيب ينجم يتبع الفورماسيون نتاعو avec l'éducation gratuite، لكن حتى الكونساي دو لوردر ينجم يدخل واي طبيب يشوفه يتبع في ايش عمل، كيفاش قاعد يقرا، عمل لي كريدي، قاعد يجمل في دي كريدي ولا لا اتسيتيرا. سي تري امبورطون بور لو بروسيسوس دو سورفيونس نتاع الدي بي سي اللي باش يجي من بعد. و bien entendu هو les activités هذم sont accréditées par des structures internationales مثلا كما العمام وال ACCME وال EACCME etc. واحنا توا déjà on est bien avancé في تونس au niveau du Conseil de l'ordre باش تصير une reconnaissance mutuelle des crédits مع les crédits تاع ال EACCME تاع ال UEMS. والاديزيون تاعنا البلاتفورم هذيا
تعطينا إمكانية باش نخمو في une possibilité de reconnaissance internationale أكبر شوية que ce soit مع ال AMM وغيرها. Une opportunité pour tout le monde, c'est le renforcement de l'indépendance de l'information médicale, ça va de soi, et une prise en main progressive de l'organisation du DPC de la profession par la profession elle-même. هذا ايش تقصد به؟ كونه ما يفهم الطب كان الطب نجموا نتلهوا بالفورماسيون تاعنا كان احنا. صارت بعض الملاحظات على الاشكاليات اللي تنجم تجي خاصة بالنسبة للغة. نقول لك كلهم هذول الفورماسيون كل بالانجليزية، الأغلبية ساحقة. الطب نتاعنا تبارك الله عليهم صغار وكبار ميتريز au moins ils lisent très bien l'anglais, ils le comprennent très bien. Et en plus كيما شفنا بكري أي طبيب ينجم يزيد في البلاتفورم هذيا الفورماسيون اللي يحب عليها، اللغة بالفرنساوية بالعربية بالصينية اللي يحب هو. لو بري ما حكيتش عليه لكن حكينا فيه في وسط العمادة. بالحق صحيح يمكن يظهر غالي شوية بالنسبة لبعض العباد، لكن ça en vaut vraiment la peine إذا كان الطب متاعنا سيانجاج، إذا كان عندنا طب يدخلوا في البلاتفورم هذيا ويعملوا الفورماسيون كونتينيو نتاعهم، وإذا كان زملائنا في الكليات في الكوليج يوليو يصنعوا دي فورماسيون اللي نجم نحطوهم احنا على البلاتفورم هذيا باش يشوفوهم الطب نتاعنا نتاع طب لي ميدسان فرانكوفون اون جينيرال. ثم ملاحظة أخرى زادة كونه لي فورماسيون ne sont pas adaptées à notre contexte، نفس الجواب معنينا كان احنا نصنعوا لي فورماسيون نتاعنا ونحطوهم على البلاتفورم. قلت لكم البلاتفورم هذه جديدة دونك هيك علاش توا اكتويلمون في الوقت الحاضر ثم 5 ديجا صحوا مع الدبليو سي اي هما اللي تشوفوهم هذا، ثم 4 اخرين مش يصحوا قريب، وفما من هنا لاخر العام الليسته كامله نتاع عمادات وطنيه مش صحح مع الدبليو سي اي اي. كما تشوفوا هنا كي نشوف دي كونسي دو لوردر كيما استراليا كما نوفيل زيلاند اللي هما وكيما ايسلندا اللي متقدمين بطريقه مهوله فيما يخص l'accréditation de la formation continue, la certification des médecins, les boards de spécialité, شيء كبير. Donc الملخص donc c'est une على ظهرت لنا au niveau du Conseil de l'ordre c'est une proposition très intéressante mais تعتمد ياسر على l'adhésion des confrères des médecins اللي هي، وإن شاء الله تكون عجبتكم الوحدة دي. باش نبعث ان ليان ديسي وليزيميل اللي عندي باش تجربوها. بنجم ما عنديش حق باش نحطها على لو ليان على فيسبوك وبارك الله فيكم.